لا تنسوا الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو. السلام عليكم البنات، فيديو جديد. نتمنى تكونوا بألف خير وتكونوا بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. مهم البنات، اليوم غادي نشارك معكم مركز ديال عصير الحامض. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحتاجوا حامض. انا عندي هنا كيلو ديال الحامض، غادي ندير معكم غير غادي نصور معكم بكيلو ديال الحامض. ما نتوما تقدروا ديروا الكميه اللي بغيتو، انا بغيت غير نصور به. غادي ناخذوا، انا خديت هنا كيلو ديال الحامض، كناخذوا حكاكه بحال هذه، كنقشروا القشره الصفراء اللي كتكون الفوق، غير القشره الصفراء بوحدها، ما توصلوش للقشور البيضاء. هذه هي كتشوفوها راها باقيه عندي هنايا، ما كنقيسهاش بالحكاكه، واخا كنحك ولكن كنحك بالعقل، ما كتوصلوش هذه الصفراء البيضاء عفوا، كتحكوا غير الصفراء. هانتوما انا غادي نخليت هذه باش نخدمها معكم، كنحك غير بالخف غير من الفوق باش ما توصلوش للقشره البيضاء. هانتوما غير بشويه بالجهه الرقيقه ديال الحكاكه، ماشي رقيقه بزاف، غير الموينه. هانتوما كتشوفوا راه باينه، كنحاول نحك غير البلاصه الصفراء. يستحسن يكون الحامض صفر وماشي خضر، ما يكونش الحامض اللي خضر، لا، لانه غادي تكون فيه المروره. هذا اللي انا خدمت هنايا معكم هو اللي خاصكم تخدموا به، ما يكونش الحامض الرومي البلدي عفوا، ماشي الحامض البلدي اللي كتكون عنده القشره رقيقه، وماشي الحامض خضر. الحامض يكون صفر ويكون السيترون. هانتوما بحال هكا غادي تحيدوا ليه هاد القنات هادو بالموس وعاد تبداو تحكوا. انا خليت هذه غير باش ندير معكم، نصورها معكم تشوفوا الطريقه. صافي البنات، انا كملت الحامض ديالي لاني ديجا قشرت، ديجا حكيته اصلا. غادي ندوز دابا باش غادي نعصر الحامض. دابا مني قشرنا القشره ديالنا الفوقانيه، كناخذوا الحامض كنغسلوه كنشفوه وكنحكوا ليه القشره الفوقانيه ديالو هي الاولى، كنقشروه عاد كنعصروه. ما كيبانش هنايا انا كنعصرو، ما شادانيش كاميرا عفوا، سمحوا لي نجي قدامكم باش تشوفوا. هانتوما من بعد ما قشرته عاد قطعته وكنعصرو، ماشي كنعصروه عاد كنقشروه، لا، كنقشروه عاد كنحكوه عاد كنعصروه، لانه الا عصرنا عاد بغينا نحكوه ما غتجيش هي هذيك، واصلا ما غتكون دابله هذه، ما غاديش نتحكموا فيها. ماشي بحال اللي ملي كتكون حامضه واقفه كتحكيها على راحتك. صافي دابا غادي نعصر العصير ديالي عادي. الا عندكم عصاره ديال الضو يكون احسن، لانه العصاره ديال الضو كتحكمي فيه مزيان كتعصريه نيت مزيان. هذه واخا هكاك ما كتعصرش مزيان. صافي انا غادي نستمر كنصفيه بشي صفايه اللي تكون هكا ما تكونش ضيقه بزاف. غادي نصفيه باش غادي نحيد ديك النواه ديالو. ودابا غادي ناخذ القشور اللي ديجا حكيت، غادي نخلطهم مع العصير اللي عصرت. من بعد ما عصرته وصفيته غادي نخلط معاه القشور اللي حكينا من قبل.
ها نتوما غادي انا كما قلت لكم هذا غير بغيت نصور معاكم، انا كندير كميه كثيره. دابا غير بغيت نصور وخدمت لكم بكيلو. نتوما تقدروا ديروا كميه كثيره لانه هذا كنحتفظوا به، ما كنستهلكوش في ديك اللحظه. ممكن هذا ديريه وتحتفظي به في الكونجيلاتور وكيدوز عندك مده طويله، خاصه دابا رمضان غديريه في الكونجيلاتور وتبقاي تخدمي به، لانه هذا مركز ماشي عصير كنزيدوا له باقي الماء ولا كنزيدوا له شي فاكهه وكطحنيه عاد فاش كتخدمي به كعصير. اما هذا دابا اللي كنوجد معكم مركز ديال الحامض. صافي غادي نخلط القشره ديالي مزيان مع العصير باش تطلق لينا النسمه ديالها في العصير في المركز. وغادي نضيف ليها 2 كيسان. دابا كيلو ديال الحامض غادي نضيف ليه 2 كيسان ديال سنيده، كاس ديال العنبه. انا كنعبر بكاس ديال العنبه، ممكن تعبري بالكاس اللي يكون قدو وهذا يجيك العباره هو هذاك، يعني ما تفوتيش الكاس ديال العنبه. هو كاين الناس اللي كيشربوا السكر، يعني كيبغيو مذاق يكون طالع شويه، الحلاوه طالعه. ولكن انا في هذا المركز بالضبط ديال الحامض ما خاصش تكون الحلاوه طاغيه على الحموضه، خاص الحموضه هي اللي تكون طاغيه شويه على الحلاوه، لانه الا كثرنا السكر ما غاديش يبقى عندنا داك النسمه ديال الحامض. صافي غادي نخلطوا العناصر ديالنا مزيان حتى كيذوب لينا سنيده مزيان. غادي نحرك مزيان حتى غينسجموا ليا العناصر. وهاد الخليط هذا غادي نحتفظ به لمده ديال 24 ساعه. غادي ناخذ هذا الخليط دابا وغادي نحطه في الثلاجه مده ديال 24 ساعه. بحال اليوم قديته بالليل غنخليه حتى الغدا بالليل، وفوقاش ما درت حداه نحركو، فوق ما درت حداه نحركو. حاولوا ما امكن فوق ما دزتو من حداه تحركو مزيان. قداش ما كتحركوه مزيان قداش ما راه القشور ديال الحامض كيخليو النسمه ديالهم في هذاك المركز وكيكون عنده واحد المذاق زوين مهم كما قلت لكم. بعد ما خلطت هاد العناصر هادو غادي نحتفظ بهم 24 ساعه. وخليكم معايا باش نكمل معكم الطريقه كيفاش كنخرجوا منه مركز ديال الحامض. صافي ها هو تقريبا داب لينا السكر. غادي نخويه في شي كاس ديال العصير ولا فاش ما كان الحاجه اللي تقدروا تدخلوها الثلاجه وخليه وبقى يحركوه مره. بعد ما دازت 24 ساعه البنات غادي ناخذ المركز ديالي وغادي نصفيه عاوتاني مره الثانيه. المره الاولى صفيناه من نواه وخلينا 24 ساعه، بقينا كنحركوه حتى دازت 24 ساعه. ودابا غادي نصفيوه من القشره اللي كنا ضفنا ليه في المره الثانيه. دابا هذه اللي كنصفي راه القشره اللي جلسات فيها 24 ساعه. هانتوما كتجي معسله، هي كيفاش كتبان كتجي معسله بداك السكر، كتولي الشكل اللون ديالها كيولي ذهبي. صافي البنات غادي نستمر بهذه الطريقه حتى غادي نصفي القشره من المركز ديال الحامض. حاولوا تضغطوا عليها لانها كتكون هزه هذا العصير، كتكون شاده. هانتوما هذه الكميه اللي عطاني. غادي نستمر في هذه الطريقه حتى غادي نصفي العصير ديالي كله. دابا هاد القشره هذه ما غاديش نضيعوها، ما غاديش نلوحوها، غادي نستعملوها في بزاف ديال الحاجات. خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش تستافدوا من كل شيء، ما غاديش نرميوها اكيد. صافي انا غادي نصفي العصير ديالي. دابا ها هو واجد عندنا مركز ديال الحامض. هاد المركز هذا ديال الحامض اللي حصلنا عليه دابا ما غاديش نشربوه هكا، لانه ما تقديش تشربيه اصلا هكا لانه حامض يعني مركز. شنو غادي نديرو دابا؟ هاد البواطه هادي اللي انايا عمرت هنا غنخدم فيها 4 حتى ل5 لتر ديال العصير. كيفاش كنديرو؟
كنديرو 2 كيسان ديال العنبه في لتر ديال الماء. انا دابا هاد البواطه لانني غادي نخدمو مره واحده درتو في هاد البواطه. لو كان ما كنتش غادي نخدمو في مره واحده كتاخدو 2 كيسان د العنبه كديروهم شي بواطه، كل 2 كيسان د العنبه في لتر ديال الماء. غتحتفظوا بهم، تاخدوا 2 كيسان ديال العنبه من هذا المركز، غادي ديروهم في بلاستيك ولا غديروهم في شي طاسه اللي تقد لكم ديك الكميه، وغادي تحتفظوا به في الكونجيلاتور. وفوقاش ما بغيتو عصير الحامض كتاخدوا ديك الكميه كتضيفوا ليها لتر ديال الماء وكتحركوا مزيان، وهو عندكم عصير ديال الحامض. الا ناقص في الحلاوه غتزيدوا. بالنسبه للحلاوه كل واحد وكيفاش كيبغي، كاين اللي كيبغيها طالعه شويه وكاين اللي كيبغي يحتفظ بالعصير يكون محتفظ على النسمه ديالو ديال الحامض. هو كيفاش كيجي البنات. هذا اللي في الكاس من بعد ما تزاد ليه الماء، لانه راه كتشوفوا الفرق ما بين اللي كاين في الطاسه واللي كاين في الكاس. هذا اللي في الكاس عنده لون خفيف لانه تزاد ليه الماء. يعني كاس ديال العنبه 2 كيسان ديال العنبه في لتر ديال الماء. 2 كيسان ديال العنبه من هذا المركز في لتر ديال الماء كيعطينا عصير رائع ما تسخاوش به، واحد المذاق لا يقاوم. البنات جربوه اكيد غادي يعجبكم. باش نشرح لكم مزيان كيف ما قلت لكم، 2 كيسان ديال العنبه في لتر ديال الماء. دابا هنايا عندي 8 الكيسان ولا 6 الكيسان د العنبه ولا ما حسبتش، حيت انا باغيه هاد الكميه هادي باغا نخدم بها النيت اليوم. داكشي علاش درتها هنا في هاد الطاسه هادي، حيت ما بغيتش نحتفظ به، باغا نخدم به نيشان لانه باغا كميه كثيره د العصير. نتوما العبار اللي غنعطيكم هو 2 كيسان د العنبه في لتر د الماء. في لتر د الماء كيعطيك عصير رائع. البنات جربوه، هانتوما كيجي رائع لا في المذاق ولا في اللون ديالو. المهم البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وان شاء الله تجربوه. الصراحه راهو زوين، خاصه بالنسبه للناس اللي كيعشقوا العصير ديال الحامض غيجربوه ما غاديش تندموا عليه. وبالنسبه لهاد القشره هذه اللي قلت لكم ما غاديش نرميوها. هاد القشره هذه البنات غادي تحتفظوا بها في كونجيلاتور، وفوقاش ما بغيتو ديروا كيكه ولا بغيتو ديروا قرص ولا كرواسه غتاخدوا منها وغتخدموا بها. عوض ديري فاني، اي حاجه بغيتي ديري فيها فاني تقدري ديري هاد القشره هذه ديال الحامض. يعني اي حاجه غادا تخدميها بالبيض، اي حاجه في الحلويات غادا تخدميها بالبيض، غتاخدي معلقه من هاد القشره هذه ديال الحامض وغادي تخدمي بها. راه كتجي رائعه، عندها واحد النسمه، كتخلي واحد النسمه رائعه في الكيكه وفي الكرواسه الا خدمتوها بها. صافي البنات كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، وجربوه لانه دابا الحامض موجود متوفر عندنا بكثره. الوقيته ديالو هذه غادي تاخدي لك 5 كيلو د الحامض ولا اللي بغيتي نتي، غادي تاخدي غديري فيه مركز وغديريه في الفريغو يبقى عندك طول العام. لانه انا كنخدم هذا المركز هذا كنخدم واحد الكميه ديال 5 كيلو ولا 6 كيلو د الحامض وكنديرها في كونجيلاتور على شكل لي طاس صغار او لا ميكات او اللي كان متوفر عندك. وفوقاش ما بغيتي ديري عصير كتاخدي 2 كيسان ديال العنبه من المركز اللي عندك في لتر ديال الماء. الا بغيتي هكا كتشربيه، بغيتي تضيفي مع التفاح ولا اي فاكهه عندك كتضيفيها. وباي باي، تهلاو ليا فراسكم الى الفيديو القادم.